بسم الله الرحمن الرحيم ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا كلا نمد وما كان عطاء ربك محظورا كلا نمد وما كان عطاء ربك محظورا انظر كيف فضلنا وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا لا تجعل مع الله وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما
فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. صدق الله العظيم.